قبل ذكر التفاصيل لا تنسى الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ومتابعة الصفحة. وهيا نبدأ. سيعقد الناخب الوطني وليد الركراكي اجتماعا عاجلا مع رئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي لقجع في الأيام القليلة القادمة من أجل مناقشة حصيلة المنتخب المغربي في معسكر شهر مارس الذي تخللته مباراتين عدديتين ضد منتخب أنغولا ومنتخب موريتانيا. المنتخب المغربي فاز في المباراة الأولى ب1-0 فيما تعادل بدون أهداف ضد منتخب موريتانيا. وظهر المنتخب المغربي بشكل عام بمستوى باهت خصوصا على مستوى النجاعة الهجومية. وقد عرفت المباراتين مشاركة إبراهيم دياز وإلياس بن صغير وإلياس أخوماش لأول مرة بقميص المنتخب المغربي الأول، وقدم الثلاثي مردودا جيدا في أول ظهور لهم. وبحسب معطيات موثوقة فإن الاجتماع الذي سيعقده فوزي لقجع مع وليد الركراكي ستتم من خلاله مناقشة أسباب العقم الهجومي الذي بات واضحا أن المنتخب المغربي يعاني منها. ويكفي القول أنه في آخر 3 مباريات منذ مباراة المنتخب المغربي ضد جنوب أفريقيا فشل المنتخب المغربي في زيارة الشباك باستثناء الهدف العكسي الذي سجله لاعب أنغولا في المباراة الودية. كما سيتم مناقشة مستقبل وليد الركراكي كناخب وطني للمنتخب المغربي في ذات هذا الاجتماع، لكن من المستبعد جدا أن تتم إقالة وليد في الاجتماع المرتقب. ومع ذلك فيمكن القول أن مستقبل وليد الركراكي مع المنتخب المغربي بات غامضا، وأصبح من المتوقع أن تتم إقالته في حالة ما استمر هذا العقم الهجومي والتهديفي للمنتخب المغربي في المباريات القادمة، وخصوصا في المباراتين القادمتين ضد تنزانيا وزامبيا في التصفيات الإفريقية المؤهلة إلى كأس العالم 2026.